السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم معنا من جديد في قناة وصفات متنوعة مع إكرام. كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بألف صحة وعافية. بداية أدعوكم إلى الانضمام إلى قناتي عبر الضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا ترك تعليق جميل ومشاهدة الفيديو إلى الأخير لتعم الفائدة، ولم لا مشاركته أيضا مع أصدقائكم. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم علاج فعال ورائع ومجرب للسعال الجاف. فالسعال الجاف هو ذلك الذي لا يرتبط بوجود بلغم في الحلق، وفي بعض الأحيان يقترن السعال الجاف بالإحساس بوجود تورم واحتقان أو الشعور بدغدغة في الحلق، فيبدأ المرء بمحاولة السعال للتخلص منه ولكن دون جدوى. ويصاب الشخص بهذا السعال عند الإصابة بنزلات البرد أو الأنفلونزا، وقد يستمر السعال حتى بعد الشفاء من هذه الأمراض. وينقسم السعال الجاف إلى 3 أنواع. هناك السعال الجاف ويقترن بوجود عدوى فيروسية في الأنف أو الحلق، ويشعر المريض عادة في هذه الحالة أن هناك شيء عالق في حلقه. هناك أيضا السعال النباحي ويقترن بالتهاب أو تورم الحنجرة. في هذه الحالة يشعر المريض عند السعال بألم في الحلق وصعوبة في التنفس. وهناك السعال الديكي ويقترن بوجود بكتيريا. في هذه الحالة يسعل المريض بشكل متواصل ويكون ذلك متبوع بشهيق. بالنسبة للعلاج الذي سوف أقدم اليوم فهو صالح للأنواع 3 للسعال الجاف. ما نحتاج إليه هو اللفت، فهو بهذا الشكل الكل يعرفه. اللفت لماذا؟ لأنه يحتوي على الفيتامينات وهو مجدد لنشاط الجسم ومرطب ونافع للصدر ومهدئ للسعال. نحتاج أيضا إلى زيت الزيتون لأنه أيضا يهدئ من السعال، يعالج مسببات الكحة المرضية. ونحتاج إلى السكر حبيبات. بالنسبة للطريقة سأقوم ببشر اللفت، تنقيته وغسله وتنقيته وبشره. أنا قمت بهذه العملية من قبل، قمت ببشر اللفت بهذا الشكل. سأضيف إليه السكر حبيبات، أضيف إليه السكر حبيبات، وأضيف إليه أيضا زيت الزيتون. بعد ذلك أقوم بمزج المكونات جيدا. من الأفضل ترك هذا الخليط لساعات حتى يستخرج الماء. نحن غرضنا هو ماء اللفت الممزوج بزيت الزيتون بهذا الشكل. بعد ذلك بعد ترك أنا سأقوم معكم بالعملية الآن لتفادي أن يكون الفيديو طويل. ما عليكم فعله هو أخذ الكمية من هذا الخليط اللفت وزيت الزيتون والسكر، ثم استخلاص الماء. سأقوم باستخلاص الماء بهذا الشكل.
بهذا الشكل قلنا. بعد ذلك نحصل على هذا الخليط. انظروا جيدا. ونقوم بأخذه في الصباح على الريق وقبل النوم. في الصباح على الريق وقبل النوم. صالح أيضا للأطفال الصغار، يمكنكم إعطاؤه للأطفال الصغار. بعد ذلك السعال الجاف، يعني بداية الشفاء ستكون بتكون البلغم. سيتكون البلغم في السعال، يعني سيتحول من سعال جاف إلى سعال به بلغم. وبعد ذلك سيقوم هذا الخليط أيضا بطرد البلغم هو أيضا. كان هذا هو العلاج لهذا اليوم. أتمنى أن ينال إعجابكم وأن تستفيدوا منه، وأتمنى منكم أيضا نشر هذا الفيديو ومشاركته مع أصدقائكم ووضع إعجاب ليستفيد منه عدد كبير من الناس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.